السلام عليكم. عندك قياس خاص ومحتارة بيه؟ عند الجوهرة. تردين موديل ما حد لابسه؟ عند الجوهرة. قماش مميز ومرتب؟ تعال الجوهرة. موديلات كلها مرتبة وحلوة وقماش مرتب وقياسات خاصة. كل نظام شغلنا نشتغل قياسات من 38 ل 64 ل 60 وحتى ل 70. هسه هذا الموديل يعني رغم ما اغلب القطع مالته خلصت بس باقي بقياسات. هسه هذا اللون باقي بقياسات من 38 ل 64. يجي بشت وياه، وهذا بنطرونه، هذا البنطرون مالته، هاي الفيكه مال البنطرون، هاي كانما هاي بنطرون، هاي كيل فيكته. هذا اللون ماروني اسود مطعم بيجي، عفوا اسود مطعم ماروني، وهذا البيجي وزيتوني، هذا البيجي وزيتوني. قياساته باقي بيه من 62 لل 2، عفوا من 52 لل 62. هذا اللون البيجي الجوزي، جوزي ورصاصي. قياساته باقي ب 38 و40 44 46، يخلص قياساته. ويجي بنطلون رصاصي. وعندنا اللون الاخير اللي هو بنفسجي والنيلي، وقياساته 38 40 42 44 54 56 58 60 62. هذا اللون، وهذا بنطرونه. هذا الموديل هم مسوين عليه خصم، شملناه بالعروض. سعره سابقا 39 واليوم 29,000، والتوصيل 5000 دينار كل محافظة العراق. وبكم خير ودلو.